في هاد الفيديو فغادي نفهمو لا بارتي 2 من شيمي اورغانيك. بطبيعة الحال غنديرو لا كونفيغوراسيون كيما شفنا اس ار. في البارتي 1 شفنا شناهي لا كيراليتي، شنو ان كربون اسيميتريك اكسيتيرا. شفنا دي زيكزامبل فهمناهم مزيان انهم سون دي باز. المهم اللي مازال ما شافش بارتي 1 يمشي يشوفها. هادي سي لا بارتي 2، يعني غادي نعرفو في هاد الفيديو اس ار كيفاش القاعده ديالهم كيفاش تتلقاهم ساهله. دونك نبداو كما تعرفوا معايا. غادي نديرو في هذا الفيديو غادي نديرو اون موليكول ان كربون اسيميتريك، ان سول كربون، حيت كاينين لي موليكول اللي فيهم جوج ديال لي كربون اسيميتريك. باش ما يجيش الفيديو طويل ويجي يكون ملل غنديرو ان سول كربون. المهم كما تشوفوا معايا هنا لا ريغل، القاعده باش غنعرف اس ولا ار ديال واحد الكومبوزي عطاوها ليا ف سهله. فاش نكون كندور في جهه عقارب الساعه هيا السونس دي زيغوي دي مونطر تتكون لك كونفيغوراسيون ار. وفاش ندور عكس عقارب الساعه هيا انفيرس ولا كونتر لي زيغوي دي مونطر لا كونفيغوراسيون هي اس، كتولي اس ساهله ما حاجه ما صعيبه. باش ندور جهه عقارب الساعه واحد جوج ولا جوج، المهم واحد جوج ثلاثة ستة ار راه ار. فاش كون ندور راه اس، اي عكس عقارب الساعة راه اس. كما تشوفوا معايا ما تكونوا فهمتوا راه ساهلة، حتى حاجة ما صعيبة. كما تشوفوا معايا هذا هو الجدول اللي تيحدد ليا واللي غادي تكون خصك تحفظو بحال سميتك باش تعرف واش اي ولا اس. كما تشوفوا معايا ان بير وديك الهضره دو بير 3 ان بير ما تفهم حتى شي حاجه. حتى ندير لك اكزومبل وغنشرح لك الجدول بالديتاي. دونك المهم ها ليكزومبل اللي غندير لكم ديال هذا الكومبوزي هذا اللي عندي هاو اش سي اش 3 او اش سي 2 اش 5. سي تري بيان هادي اس. ولكن كيفاش تعرفنا اس؟ سهله. كما تشوفوا معايا سبستيتيون ان بير، يعني هذا الكومبوزي هذا سي اش 3 جاني اللور 3 جاني اللور ديغيير ياك، وهذا راه دوفون او اش، وهادو راه كاينين في البلان اش بلس سي اش 2 5. المهم هاد اش 3 جاني في اللور ديغيير. دونك سبستيتيون ان بير. حيت رقم 3 راه سي عدد ان بير، راه رتبناهم واحد جوج ثلاثة الرابع. هادشي شفناهم كان انكلود بيرلوغ، شرحت لكم في الفيديو اللي قبل في بارتي 1 كيفاش تنرقمهم. المهم سبستيتيون ان بير سي تري بيان سي اش 3 جا اللور ديغيير. دونك ليكتور انفيرس، يعني كما تشوفوا معايا في الشكل فراك اش نقرا هنايا نزومي لكم. واحد جوج، يعني تمشي من واحد لجوج لثلاثة عاد 4. دونك تنقرا انا اغ، تندور جهة عقارب الساعة اغ، ولكن 3 راه ان بير وجا اللور غتانفيرسي الليكتور غتولي اس. علاش؟ حسب الجدول تيقول هاد الهضره تنقراو اغ ولكن راه اس تنكتبو اس. علاش؟ حيت الجدول عندي هنايا مكتوبه فيه القاعده اش قال لك 3 فين جات؟ هي 3 جات اللور وهي راه ان بير يعني عدد فردي. دونك دوفون ما غنشوفش السطر الاول، غنشوف السطر اللي تحت اللي تيعني ليا السطر اللي تحت باردون السطر اللي تحت نشوف هنايا ديغيير 3 جات ديغيير. دونك هاهي 3 جات ديغيير. هاهي ليكتور انفيرس. ملي جبت انا ديك ليكتور انفيرس يعني تنقراو حنا اغ تندورو جهة عقارب الساعة واحد تندوز لجوج. ميمكنش دوز ليا هكا تقول لي تقرا ليا واحد وتمشي حبسك 3 وحبسك 4 تقرا جوج، ميمكنش. ديما واحد جوج البلاصه اللي قريبه لهاد الطريق. دونك ليكتور انفيرس حنا تنقراو اغ كما تشوفوا معايا تنقراو اغ ولكن بتانفيرسيها بتولي اس على حسب القاعده اللي في الجدول. ساهله. دونك ندير لكم واحد جوج لي زيكزامبل بالنسبه للكرام او فيشر، لان افيك ان سول كربون اسيميتريك بطبيعه الحال في هذا الفيديو باش ما يجيش طويل وغتفهموا داكشي مزيان ان شاء الله، حتى شي حاجه ما صعيبه. دونك انا ندير لي زيكزامبل دابا. السلام عليكم. دونك في هاد لا موليكول هادي هذا سي ان اكزامبل ولا اكزيرسيس غنديرو هادي وغنديرو نردوها فيشر تاهي ونقراوها على شكل فيشر نشوفوها واش اغ ولا اس.
المهم قبل ما نشوف واش اي ولا اس خصني نرقم هادو. ما غنعرفش انا شكون هو فيهم عند يترقم رقم واحد، شكون هو الثاني، شكون هو الثالث، شكون هو الرابع. سي تري بيان. دونك هادي راه سي اون موليكول بعدا. اولا كيغال شفناها في البارتي 1 كو راه عندها ان كربون اسيميتريك دون كيغال لي ا 3 موليكول ديفيرونت كما تشوفوا معايا، 3 كومبوزي ديفيرونت. المهم انا ترتبها على حساب كانال انغلودي بيرلوغ. كاني بي انغلودي بيرلوغ. اش يقول لك؟ راك خصك ترتبهم على حساب اش؟ على حساب لو نيميرو اتوميك اللي هو زد، اللي عندها زد كبير فهي تاخذ رقم واحد، واللي عندها زد صغير كاع هي تاخذ رقم 4. وهكذا اللي عندها تلقى غادي نقارنهم بزيد، على اللي كبير تاخذ المرتبه الاولى، اللي زايد ناقص عليه شويه تاخذ المرتبه الثانيه etc. المهم انا الموليكول اللي عندي هنايا فهو الكربون سيمتريك لاصق ليه مع اش؟ مع ان. ها هي ان لاصق ليه مع اش، ها هي لاصق ليا هاد الكربون تاني مع السي، ها هي، ولصق ليا مع السي وحده اخرى، ها هي. سي تري بيان. دوك انا نرتبهم. شكون اللي تاخذ رقم واحد ديريكتومون؟ غتحدد لي انا جوج، عندك السي والسي بحال بحال هادو ما سوقيش فيهم، خليهم من بعد. عندي ان فالزيت ديالها فهو 7، دونك غتاخذ هي رقم واحد، هي ترقم رقم واحد. اش الزيت ديالها هو رقم واحد، يعني تساوي واحد زيت ديالها، دونك غادي ترقم ليا هي رقم 4. والكربون فالزيت ديالو هي 6. سي تري بيان. دونك هادو معادلين بيناتهم، هذا 6 وهذا 6. شكون اللي فيهم غادي يحدد لي بانه هو الثاني وشكون هو الثالث؟ حددت انا المرتبه الاولى والرابعه، يعني الاولى والاخيره. سي تري بيان. نرقمهم في الشكل ديالي 4 وها 1. ديما دوك اللي بحال بحال في ليكزامان تدخلهم هما الاخرين. سي تري بيان. هاهم تنجيو تنشوف سي او 2 وها سي سي اش. هاد القاعده راه قلتها في الفيديو في البارتي 1، قلت لك فاش تكون عندك موليكول هاد السي او 2 راه كاين مكتوبه، كاين اللي ما عارفه كاع كي تترسم سي او 2 ها او الاولى وها او الثانيه، ياك؟ عاد لاصقه سي 2 اش 5 هكا دايره الاولى هادي. دونك فاش تكون عندي دوبل ليزون فراه تنفرقهم. دونك كما تشوفوا معايا ها السي ديالي عندي دوبل ليزون غنفرقهم، ها او وها او تندير لها هاديك اللعيبه هكا، وعاد نلصق هاد او هادي، عاد هادي تلصق الاخراني ها او. سي تري بيان. حتى لهنا مفاهمين. ومن بعد هاد او هادي الاخرانيه هادي غادي نلصق فيها هاديك السي، هاي نلصق فيها اش لصق مع سي 2 اش 5. هاد سي 2 اش 5 بحال قلتي سي اش 2 سي اش 3، بحال قلتي سي اش 2 سي اش 3، ياك؟ يعني سي هاد او لصق مع سي لصق مع اش 2 و سي اش 2 و سي، وهاد سي لاصقين مع 3 ديال لي اش. هكا تبقى في المكزامة. انا ما سوقيش في هاد الشيء هذا كامل، ما سوقيش فيه، لان انا نوقف فيه من دغيا نجي لهاد الموليكول هادي الثانيه هادي، فكي تكتب هاديك كاين اللي ما عارفاش كي ترسم حتى هو سي، ياك؟ فيها جوج لي سي تري بيان، وكاينه اش. دونك انا خصني نرتبهم. انا عارف كو هاد السي هادي لاصقه مع هاد الكربونات سيميتريك، هاي. دونك غندير هنا تريبل ليزون هكا دايره، هكا دايره هاديك الموليكول ديالي. دونك ملي هادي هكا دايره غادي نجي انا هنايا، وقلت لكم فاش تكون عندي قاعده ديال ثلاثه لي ليزون كتنفرق جوج تيتفرقوا تيتعطاو لا موليكول، تيتعطاو ليها، نديرو وحده هكا وحده هكا وحده هكا. دونك سي تيكونوا جوج لي كربون بعدا عندهم داك ديالهم ما فيها حتى نقاش، تبقى ليا السي وحده عادي. هاد السي بحال قلتي لاصقه مع هادي نفسها، تا هي بتجي لها نفس القضيه، تا هي بتجي لها سي جوج اللعيبات ولصقه مع اش. ساهله ماهله. انت انا ما سوقيش في هاد الشيء هذا اللي درت انا بنقارن لو غون الاولى، انا راه بحال سي ولكن هنايا لا، انا عندي كلهم دي او وانا كلهم دي سي. الكربون الاكسجين شحال تيساوي؟ زيد ديالو 8. دونك شكون اللي سابق؟ هذه هي اللي سابقه، دونك هذه اللي بترقم رقم 2 حيت هو اللي بقى لي رقم 3 اللي هو الاخير الهادي. ساهله.
دونك ها 3 وها 2 انا رقمتهم. كاين اللي ذكي غيقول لك لا راه الاكسجين كبر من ان. اسي محمد هذا راه بحال قلتي فراوه هنا تقاسموا فراوه من على الدقه، ولكن فاش تجيب الكريدي بحال قلت هذا الكريدي العائله هادو ماتوا، انا ما سوقش في اللي ماتوا، تنقارني ما بين هاد الجوج اللي كانوا معادلين ندوز لهم الحوايج اخرين. اما هادي راه فارتها من الاول، تبقاهم من الاول كما تشوف مع مقارنه مع السي. دونك سي تري بيان. هذا تيتسمى الغون الاول وهذا الغون الثاني، ليطاج الاول ليطاج الثاني تستير. المهم دونك انا بغيت نشوف دابا اغ، انا حددت دابا نشوف اغ ولا اس. كاش غندير؟ تنقرا واحد جوج. عندك تمشي تقرا ليا واحد تجيب دور تقرا جوج هكا، لا واحد حبسها 4 هنا. دونك تقرا انت لهاد الجي 1 2 3 4. تنقرا في هذا الاتجاه هذا من اليسار من اليمين الى اليسار. هذا تعني بانني تنقرا اس. عاد تمشي في هذا الاتجاه اس هادي، ولكن غتكتب لنا اس وغادي تشوف مزيان واش اس نيت تتمشي ليا ديما لدغيغ. شد ليا لدغيغ فيما تلقى الشريطات مقطعين سير ليها تتعني ديغيغ غادي دوفون. المهم ديغيغ اش دير لها مرقمه رقم 1 تدور على رقم 1 غير في عقلك ماشي ليك زعما ما تبقاش تدور في الورقه هكا تدور عليه. وحسب الجدول اللي عطيتكم فين ما تشوف يا رقم 1 هنا يا رقم 3 اللي هو عدد فردي امبير. فاش يكون العدد فردي ديغيغ يعني numéro impair derrière l'or lecture inverse بيت انفيرسي ليكتور. يعني تتقرا اس ها هي ولكن بتولي ار. هذا هو الجواب الصح هو ار. اس تضرب عليها انت تانفيرس ليكتور. عندك امبير هنايا كون كان بير كانت زوج بتخليها اس، ولا 4 كانت هنا بتخليها اس. سهله. دوك ديال الموليكول الاولى باش تشوف معايا هنايا بالنسبه للفيشر ديك الموليكول نحولها لفيشر. فيشر اش تيقول لك؟ لا شين برينسيبال تتكون فيرتيكال تتكون عموديه، وداكشي الاخر اللي في اللور تيكون على اليمين واللي في اليسار في القدام تيكون على اليسار. يعني تكون دوفون تحسبوا دوفون هكذا تكون فيشر. تتكون على هذا الشكل هذا طق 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 كبروها ياك. وهنا بحال اللي قلتي دوفون هادو دوفون باردون طرتو شدتي تكون بيد وحده وطرتو بيد وحده. اللي قلتي هادو دوفون ياك دوفون كاين قدام وهذا اللور. لا شين برينسيبال اللي هي هادي تتكون ديما فيرتيكال عموديه. يعني هنا بتكون CO2 C2H5 ولتحت بتكون CCH. سي تري بيان تمام فاهمين. هادي تكون كاينه على اللور تكون على اليمين NH2 و اش كاينه قدام تكون على اليسار هاهي اليسار. سي تري بيان. دونك هادو دوفون وهادو اللور. انا باش نشوف واش اغ ولا اس. دونك هنا قلنا بانها راه اغ وحتى هنا راه تكون اغ، ولكن كي غنحددها نرقمهم رقم 1 رقم 4 ديجا انا رقمتهم. رقم سميتو رقمتهم هنا بحال شفنا. هذا رقم 3 وهذا رقم 2. دونك مزيان. دونك ها 1 ها 2 ها 3 عندك تمشي تقرا لي 1 هكا تقرا في لا تنقرا في هذا الاتجاه لان 1 قريبه ليه 2 من هنا. دونك من هاد البلاصه 1 2 ديريكت. انا راه حابسك 3 و4. دونك ها 1 ها 2 عاد نجيو تنقراو 3 عاد نجيبو الدور نقراو 4. سي تري بيان تمام فاهمين. اش نقراو؟ تنقراو في هذا الاتجاه تنقراو اش اس. ولكن فيشر ما غاديش تمشي تشوف ليا هنا ولا هنا ولا تشوف ليا ديما رقم 4 لانديس لو بلو با. ديما شوفوه هو بوحدو بلا ما تصدع راسك. لانديس لو بلو با فين كاين دوفون كاين لقدام مزيان كاين دوفون. يعني فاش يكون بير دوفون ليكتور انفيرس. كاين في الجدول قلت لكم حفظوه راه ساهل تحفظوه بلي زيكزيرسيس تتعقل عليه. بير دوفون ليكتور انفيرس تتقرا اس بتولي ار تتانفيرسيها.
ار. سي تري بيان، نتمنى تكونوا فهمتوا. هي هو في ليكزامان البروف ما يعطيكش فيشير، ما تكونش داير على الشكل، تكون دايرها هكا بحال زائد. انت خصك تكون عارف في عقلك كو هادو راه دوفون وهادو راه ديغيغ. يعني هاد الفيرتيكال الخط اللي عمودي راه اللور، والخط اللي افقي هكا راه القدام. سي تري بيان، دونك نتمنى تكونوا فهمتوا.